منها عدل ولا تنفع الشفاعة ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فدمهن قال إني جعلك للناس ما, ما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين ويجعلنا البيت مثابة للناس أمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن تهدر بيتي للطائفين والعاكفين وركع السجود وإذ قال إبراهيم رب جعل هذا بلدنا ورزق وأهله من ورزق أهله من ثمرات من آمن بالله قال ومن كبر فامتعه قليلا ثم العذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع ابراهيم القواعد من البيت واسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا أبعث فيكم <applause> رسولا من يتلو عليهم آياتك ويعلمهم ذلك ويزكي من أهل العدل وما يرغب عن ملة إبراهيم إلا من ينوس على أن في الدنيا وإنه بالأغلى لمن الصالحين، إذ قال رب اسلم قال أسلمت لرب العالمين والصابي يا إبراهيم ودعي يعقوب يا بني إن الله استوى لك في تموتن إلا وأنتم